السلام عليكم خالة. خلخلوك خلخل ان شاء الله، شو بدك؟ بس لو سمحتي الطابة تبعي وصلت لعنكم بالغلط، جيبي لي اياها. اسمعوا لا فسوة، والله العظيم اذا برجع بشوفها للطابة هون مو بس رح نفس لك اياها، رح نفس لك طي. صباح الخير. انت انقلع لبرا ولا؟ فوتي انقلعي. شو اليسا؟ اسمها ملكة الانجاز، ملكة الانخراس، الانحساس. ملكة الإحساس. إيش بك انتي التانية؟ إيش أول مرة بتاكلي كف من ولا؟ لا مو أول مرة، بس مو قدام عماد. ليه؟ شو بو عماد؟ عماد بيعرف اني independent stronger woman. هزت لي كياني قدامه، هزت لي شخصيتي، خلتني امرأة مستضعفة، امرأة متعفنة، امرأة متعنفة، خلتني أحس كأني بقايا امرأة، وكأنني امرأة من رماد. لك امرأة من رماد؟ لك هذا اسم مسلسل لزميلتي سوزان نجم الدين. إذا ما بخليها تندم على الساعة يلي فكرت تمد إيدك فيها علي، ما بكون اسمي سميرة المستوحشة المستكلبة الحيوانة. خليني أشوفها لهالكلبة، والله والله لأكسر لها إيدها وحبل إياها. خليني أشوفها لهالكلبة الواطية. أهلين أهلين بحبيبتي ولاء، أهلين بالغالية بنت الغالي. والله نورت الغرفة، والله العظيم إنه هلأ كنا بسيرتك أنا وميادة. لك أهلا وسهلا، يلا يا مية هلا، رجعت لصدري الراح. هي ولاء خلاص، مو على اساس هلا اذا شفتيها بدك تكسري لها ايدها وتحمليها اياها؟ أنا هيك قلت؟ اتقي الله، اتقي الله، الله لا يوفقك شو كذابة. أنا قلت لا سمح الله، يعني لا سمح الله إذا ولاء بعيد ألف شر عليها انكسرت إيدها، قلت بحملها فوق راسي لحتى تقوم بالسلامة إن شاء الله يا رب بتقبري قلبي. أنا ما هيك قلت. يلا ولا سميرة انقلعي لبرا، بدي احكي مع ميادة كلمتين. ايه ولو تقبريني، البيت بيتك، الغرفة غرفتك، تكرم عيونك إن شاء الله. ألو ألو، مين؟ كيفك خالة؟ أهلين. أنا مصطفى رفيقه لعماد. يلا عماد، أنا سميرة. أهلين حبيبتي. حبيبتي. عماد اسمع شو بدي اقول لك وبتنفذ بالحرف الواحد. هي ولاء اذا ما خلصنا منها رح توقف بقصة حبنا وتدمرنا مستقبلنا، فلازم تسمع كتير منيح وتنفذ صح. لازم تكون زلمة، مو تكون خرقة وتمسح فيك الأراضي مثل ما عملت فيك الصباح. أول شي رح تعمله إنك رح تجي لعنا بالليل، بعدين رح تفوت من البرندة ورح يسعد مساكي، مكلل بالورد الجوري والياسمين الدمشقي. بدك تقتلني؟ لك انت اخرك تموتني من الضحك. هاي سميرة هي اللي قالت لي اقتلك، لانك حاولتي تعملي معها شروع بالقتل، واصلا انت ساكنة معهم غصب عنهم، وبتضلي تاكلي الجبنة كلها يلي بالبراد. ايه وسميرة بتحبوا بعض؟ لا. يعني أنا ما بحبها لسميرة، أنا بحب غادة يلي قاعدة بأول مقعد، بس سميرة هي اللي دبقت فيني وهي اللي خلتني غصب عني إني أحبها. ما ماتت؟ ليش بدها تموت؟ قصدي ما نام، ما نامت؟ ما نمتي لهلا فايقة ولا؟ هلا فقت. صح النوم. ما في شي، بس عم بيقولوا انه في عصابة هي نازلة جديد، عم بيفوتوا من البرندات وعم يقتلوا الناس المسترجلة. لمحتوا شي ولا حسيتوا شي بالليل؟ حركة غريبة هيك شي قصة؟ شي مثل شو؟ يعني ما لمحتوا حدا من أعضاء هي العصابة طوله 110 واسمه عماد؟ يلا يلا حاج لعند هالصبح، روحي. ايه. ولا أنا جايني دور بمسلسل، بس مشان الله ما بعرف كيف بدي أقنع ماما إني مثل فيه. شو الدور؟ هلا أنا ما كتير فهمت، بس هن كاتبين إنه فتاة ليل، يمكن قصدهم مشاهدي بالليل، وأنا ما فيني أطلع بالليل. يا غبية، بنت الليل هي اللي بتنام الصبح وبتفيق بالليل، يعني مثلك ما في داعي تمثلي. خلينا نجي يصور روتينك اليومي بيمشي الحال. لا ما إذا صحيح. حسبي الله بغبائكم. شو هذا الصوت؟ هدول الجيران عم يصلحوا البلاليع. شو إنن قليلين ذوق. قومي ولا قومي جيبي لي كاسة مي. عماد هالواطي الخسيس ما عرف يقتلها لهالمجنونة. أنا بفرجيه والله، بس شوفه لحتى شلشع فيه القلاط شرشع. بدك مي؟ ايه تكرم عيونك، أحلى كاسة مي إن شاء الله. سم العافية. مرحبا خالة. مين؟ أنا مصطفى. عماد موجود؟ مشان الله يا ابني، عماد مخطوف ما عم نلاقيه. وليه؟ هلا هلا بدك تطرقي سراحه للمخبوط. مين ها؟ للمخروط، المخلوط. المخطوف قصدك؟ ايه هذا هو، اطلقي عناؤه يلا بسرعة. عن مين عم تحكي؟ شوفي هي المجرمة خطفت لي عماد. طالع لك يا المخروط، بشرط انه يوصلوا الفيديو ل50,000 like ويشتركوا بالقناة. ما دخلني. حاج غباء بقى، شو بدنا بعماد لتخطفه؟ عن جد خطفتي لعماد؟ ساعدوني. مرحبا يا حلوين، كيفكن؟ شو اخباركن؟ اليوم كان الفيديو كتير حلو وممتع، انا بعرف كتير منيح لانه عماد انخطف، فعماد رح ننتقم منها لولاء. ولاء رح فرجيكم شو رح ساوي فيها. ما بيكون اسمي سميرة اذا ما بقتلها قتلة بخليها تفرق هالكلب. وطبعا بعد ما اكلت كف منها لولاء، هلا هي راحت. بدي اقول لكم شغله لازم تعملوها كتير منيح ولازم تتبعوها بكل فيديو نحن بننزله، انه تشتركوا بالقناه، الزر الاحمر يلي تحت كبسوه، وحطوا هذا الجرس كمان مشان يوصلكم دغري كل جديد نحن بننزله، لانه الفيديو اللي جاي رح يكون كتير خطير. وحسابنا على انستغرام لو سمحتوا لو سمحتوا لو سمحتوا تفوتوا تعملوا follow على حسابنا على انستغرام، لانه هنيك في شغلات كتير لذيذه. طبعا يعني مختلفين نحن، مشاكلنا بتختلف بين يوتيوب وانستغرام، بس الانستغرام كتير مهم. بتلاقوا الرابط تبع انستغرام بال bio، هذا حسابنا تبع انستغرام. ها ها ليكو.